عشقت ورشة الدين والسيتا هي الحنينة وصلت للبحر في الليل وغرقت بيا السفينة خصوصا بيا بان دوزور سوغ الجي شانفار هو ولداتي غوسوا مرزاق بوزوا ما تنساوش معنا علي لاتاي واختيارات مظهر القهوة ما تنساوش القهوة ولداتاي سوغ لو ريزو سوسيو Monsieur, bonsoir. 92 chefs de Daïra ont été mutés, 64 cadres ont été promus pour la première fois dans une fonction supérieure.